السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل الكيكة السادة المرتفعة بس بطريقة مختلفة. ما حنعملها بالحليب أبدا، كلها حنعملها باللبن أو الزبادي. اللبن حيعطينا نتيجة مختلفة تماما، نتيجة مبهرة، ارتفاع مميز، كمان حيكون قوي على أي ريحة للبيض من الكيك، يعني حتحللكم مشكلة البيض وريحة البيض يلي بتطلع أوقات من الكيك. بنفس الوقت حنحصل على ارتفاع رائع، طعم جدا مميز وقوام طري وكتير حلو. وإن شاء الله بس تعتمدوا هيدي الوصفة. إذا كان قبل الكيكات ما عم تزبط معكم، بهيدي الوصفة إن شاء الله حتزبط، حتعطيكم نتيجة رائعة. دايما بس بدنا نعمل كيكات، أول شي منحضر القالب ومندهنه بالأشياء اللازمة حتى بس نعمل خليط الكيك دغري نصبه بقالب الكيك ويفوت على الفرن هو وحامي، ما نطول على خليط الكيك حتى ينحط بالقالب. حأمسحه بهيدي الطريقة بالزبدة حتى يتغلف بالكامل. وبعد ما نمسح بالزبدة بشكل كامل بنتأكد انه على كل الجهات صار في زبدة عنا حتى بالنص، نتأكد انه مسحناها بشكل منيح. من بعدها منرش رشة طحين كمان على كل الجهات، وبدنا هيك نخبط شوي قالب الكيك على الرخام اللي عم نشتغل عليها حتى ينزل اي طحين فائض وما يعملنا تكتلات. بهيدي الطريقة بينزل الفائض ومنشوف المحلات اللي اسا بدنا نضيف عليها طحين. هاي الطريقة كتير سهلة، وكمان بتخلي الكيك ما يلتصق عنا بالقالب وبتعطينا نتيجة منيحة للكيك بس بدنا نقلبه دغري. هلأ منحطه على جنب ومنبلش بتحضير خليط الكيك. هلأ نحن عم نحضر المكونات، نتأكد انه اللبن او الزبادي اللي عم نستعمله بحرارة الغرفة، ومنقيسه كمان بالأكواب هو بحرارة الغرفة مش بارد، لأنه بس يكون بارد بيكون شادد على بعضه شوي وشوي بتتغير القياسات عنا. وأكيد عم تتساءلوا في حال اللبن بيطغى على طعمة الكيك أو بيأثر على النكهات. بالعكس أبدا ما بيطغى على الطعمة، والنكهات كتير بتطلع متجانسة عنا. بس أكيد يعني ما بدنا نستعمل لبن كتير شديد الحموضة، بدنا نستعمل لبن عادي متوسط الحموضة أو مايل للحلاوة أكتر، يلي مناكله يعني مع الأكلات على البارد، مش لبن شديد الحموضة. هلأ لخليط الكيك بيلزملنا 4 بيضات بحرارة الغرفة، بدنا نخفقهم حتى نحصل على قوام كريمي. بنخفقهم مع ملعقة كبيرة من سكر الفانيليا. هلأ بدنا نخفقهم بالخفاقة الكهربائية لمدة 5 دقايق أو حتى نحصل على قوام كريمي متجانس مع بعضه. هيدي الخطوة بتساهم كتير إنه الكيك يطلع معنا مرتفع وبيطلع قوامه كتير أحلى. هلأ بدنا نضيف عليهم كوبين من السكر ونكمل الخفق. كل المكونات يلي عم نقيسها منقيسها بنفس الكوب، مش مكون بكوب ومكون تاني بكوب تاني، حتى ما تتغير معنا المعيارات والقياسات. هلأ بعد ما ضفنا السكر بنخفق تقريبا دقيقتين أو 3 دقايق حتى نحس إنه السكر تجانس مع البيض بشكل كامل. وفي حال عم نخفق بإيدينا المعيار هو على النظر، يعني بنخفق حتى نحصل على القوام الكريمي للبيض وحتى يصيروا السكر والبيض بهيدا القوام المتجانس مع بعضه. وهلأ صار وقت نضيف اللبن أو الزبادي. بيلزملنا كوب ونصف من الزبادي، بدنا نضيفه بحرارة الغرفة، ضروري هيدي النقطة، ونقيسه كمان بحرارة الغرفة، ما نقيسه هو وبارد. اللبن كتير حيعطينا مفعول حلو، إن شاء الله كتير حيعجبكم كمان بس تتلاقوا الكيك ارتفع بشكل رائع، نفس الوقت مرتفع بس محافظ على طراوته، منه معجن أبدا من جوا. وأكيد كل ما كان اللبن أو الزبادي حلو أكتر كل ما أفضل، حتى ما يعطينا حموضة بالكيك. منضيف اللبن ومنكمل خفق. كمان اللبن كتير حتعجبكن هيدي النقطة، بس تلاحظوا قديش حيقضي على أي ريحة قوية للبيض تطلع معنا بالكيك. بالإضافة للبن بدنا نضيف كوب كامل من الزيت النباتي، وبدنا نخفق شوي ما منكتر، بس مجرد ما تتجانس المكونات مع بعضها. هلأ خلصنا الخليط السائل، ما بيبقى علينا إلا نضيف المكونات الجافة اللي هي الطحين والبيكنج باودر. هلأ على جنب بنكون نحنا ناخلين 3 أكواب من الطحين أو الدقيق، ناخلينهم يعني عاملينهم على المنخل حتى يصيروا بشكل ناعم دغري ينخلط معنا مع خليط الكيك وما يعذبونا. بالإضافة لملعقتين صغار من البيكنج باودر. ملاعق البيكنج باودر ما بنخليهم كتير مليانين، ملاعق صغيرة بشكل طبيعي بنحطهم على المنخل كمان، ومننخلون فوق الدقيق. واكيد فيكن تخلطوه دغري مع الطحين على جنب وتنخلوه، انا بس عم ورجيكم اياه هون قدامكم حتى يكونوا مفصولين عن بعضهم. وهلا
بدنا نخلطهم بشكل كامل مع خليط الكيك. بس نقطة مهمة هون انه احنا بس نضيف الطحين ما بدنا نكتر خفق، بدنا نخفق بس حتى يمتزجوا المكونات، يعني مجرد ثواني يمكن ما تاخد اكتر من هيك نحس انه المكونات امتزجت مع بعضها. ما بدنا نشد اكتر من هيك لانه اذا شدينا خفق بيطلع الكيك قاسي معنا. وهي الدفعة التانية من الكيك ضفناهن على دفعتين مش دفعة واحدة، وكمان بنخفقها بنفس الشكل اللي خفقناه قبل، نخفق بس حتى امتزاج المكونات مش أكتر. وبس يمتزجوا بشكل كامل بنكون خلصنا خليط الكيك. شايفين قديش سهل، ما بده وقت أبدا، بيكون جاهز معنا ومكوناته بسيطة ومتوفرة عنا، وكمان عم نستعمل فيه الزيت مش الزبدة، فكمان اقتصادي أكتر بيعطينا نتيجة كتير حلوة. هيدا القوام اللي بدنا إياه، مش كتير رخو ولا كتير تقيل. وهلأ صار جاهز عنا حتى نحطه بقالب الكيك، ونحن مجهزين قالب الكيك من قبل، هيك منرتاح دغري بس نخلص الخليط دغري بيكون جاهز يفوت على الفرن عنا. منصب خليط الكيك نتأكد انه توزع بالتساوي وبصير جاهز حتى يفوت على الفرن. بنعمل هيك خبطتين صغار لقالب الكيك حتى نشيل اي فراغات هوا موجودين، وبصير جاهز عنا. هلأ بدنا نفوته على فرن محمى على درجة حرارة 180 مئوية بالرف الأوسط، نار من الأسفل فقط مش من فوق، لمدة 45 دقيقة حتى 55 دقيقة، يعني حسب نوع الفرن عندكم وحسب قديش محمين الفرن صح بياخد معنا وقت. المعيار هو انه نفوت العود الخشبي فيه ويطلع معنا نظيف. وبس يصير الكيك جاهز عنا حرية الاختيار، اما نحمره من فوق او نكتفي بالتحميرة اللي بيكون حصل عليها من خلال قعدته بالفرن. بس اذا بدنا نحمره من فوق من بعده على النار، ما بنخليه قريب حتى ما ياخد بقعة كبيرة مش حلوة. وهيدي كيكتنا طلعت من الفرن وصارت جاهزة. طبعا فيكن تتركوها حتى تبرد وتقلبوها وتقدموها، وفي كتير ناس كمان بتحب تاكلها دغري أول ما طالعة من الفرن هي وسخنة، فعندكم حرية الاختيار تاكلوها بالطريقة اللي انتو بتحبوها، المهم محافظة على قوامها وتكونوا انتو مرتاحين بالطريقة. أنا كل مرة شي، أوقات بحب دغري أقطعه هو وساخن، أوقات بنطره حتى يبرد ويصير بحرارة الغرفة. شايفين القالب كمان كيف ما ملزق عليه أي شي ودغري بينزل عنا الكيك. هلا حقطع القالب قدامكم حتى تشوفوا كيف من جوا. شايفين كيف عم بقلبه متماسك على بعضه ومنه فارط ابدا، وحتشوفوا كمان كيف من جوا حيكون عندنا طري منه معجن ابدا، اخد استواء مزبوط من فوق لتحت. انا تركته ياخد لونه اللي من فوق بس من النار اللي من تحت بالفرن، يعني ما ضويت عليه من فوق، اخد اللون الذهبي من الوقت يلي قاعد فيه بالفرن. شايفين كمان الاطراف كيف هيك اخدين اللون، انا كتير بحب هيدا اللون، بيعطي هيك طعم مكرملة من برا، كتير بيطلع لذيذ وطيب، حتى قوامها بتطلع هيك فيها قرشة خفيفة على الاطراف كتير بتطلع لذيذة. هلأ الكيك عم ورجيكم اياه هو وشوي بعده دافي، يعني ما برد بشكل كامل، يعني هو بعده دافي. شايفين كيف قوامه رائع، قوامه كتير كتير خفيف وحلو، عن جد كتير حيعجبكم ان شاء الله. ببيض الوجه وكتير سهل، ما تاكلوا هم في اي طعم للزبادي او اللبن فيه، بالعكس طعمته كتير لذيذة وكتير حتحبوه، بس تجربوه ان شاء الله حتعتمدوه. واكيد مثل ما قلت قبل بضلني بعيد النقطة حتى خلص نكون متأكدين انه نطبقها. اللبن ما بدنا اياه شديد الحموضة مثل اللي بنستعمله للطبخات، بدنا لبن يكون مايل للحلاوة حتى ما يعذبنا بالنتيجة يلي بدنا نحصل عليها. نحصل على نتيجة رائعة، ما بيكون في طعم طاغية للبن، بنفس الوقت بيعطينا مفعول قوي على ريحة البيض، على ارتفاع الكيك وعلى النكهة وعلى الطراوة الحلوة اللي بدنا اياها. الكيكة كتير كتير خفيفة، عن جد خفيفة، هشة طرية كلها نكهة، ريحتها بتجنن، ريحتها كتير حلوة، الواحد ما بيقدر يوقف عند قطعة واحدة، بحس حاله بده يضله عم ياكل منها قد منها لذيذة وخفيفة. عم ورجيكم قطعة ورا التانية حتى تشوفوا استواء كلياتها من فوق لتحت كيف هيك اخدة استواء. شايفين كيف الارتفاع كمان، يعني الشي حلو بالكيكة انه تطلع معنا مرتفعة بنفس الوقت منها ناشفة. هي منا شطارة دايما تكون الكيكات مرتفعة عنا، اوقات بتكون مرتفعة بس من دون طعم، فهون مرتفعة الكيكة مع طعم من جوا وطراوة بنفس الوقت منها ناشفة.
أنا بفضل الكيكة تكون ارتفاعها خفيف على أنها تكون ناشفة عندي. ما بحب الكيكات ناشفة أبدا أبدا، بحب الكيكة هيك تكون طرية خفيفة، هيك الطعمة ظاهرة فيها، ما تكون منشفة وتعلق بالتم. وهيدا اللي حصلنا عليه هون بالكيكة، كيكة طرية وخفيفة وبنفس الوقت مرتفعة كمان. وهيك بنكون وصلنا لنهاية وصفتنا. كتير بنصحكم تجربوا كيكة اللبن، وإن شاء الله كتير حتعجبكم وحتعتمدوها لعائلتكم ولضيوفكم كمان. صحتين وهنا.